السلام عليكم. السلام عليكم جميعا ومبروك عواشركم، ندخل عليكم الصحة والسلامة ان شاء الله. فالفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا شحال شاط ليا في السيمانة الرابعة ديال مارس، وغناخذوا مصروف السيمانة الخامسة ديال مارس. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش abonner، فعلوا الجرس وديروا لي les likes ديالكم الزوينين، ويلا نبداو. Donc اول حاجة غادي نبداو بها هي غادي نشوفوا شحال شاط ليا في السيمانة الرابعة ديال مارس، الرابعة وقبل الاخيرة. Donc هاد السيمانة هادي شاطت ليا 20 درهم، شاطت ليا من المصروف اللي كان هو 110 دراهم. Donc 110 دراهم شاطت ليا منها 20 درهم. المهم quand même حسن من السيمانة اللي دازت. السيمانة اللي دازت الا كنتو شفتوا فيديو اللي قبل راه ما شاط ليا فيها والو، انا زدت من عندي 40 درهم. Donc هاد 20 درهم هادي غنديرها في l'enveloppe كيف العادة ديال rollover، فين كندير الفلوس اللي كيشيطوا ليا في الاخر ديال كل سيمانه. Donc انا déjà عندي فيه 90 درهم كما كتشوفوا، وغنزيد عليه 20 درهم، donc غيولي فيه 110 ديال الدراهم، وغادي نقيدها في la liste ديالو. Donc meals ما كان عندي déjà فيها والو، donc ما شاط ليا منها والو، c'est normal. وهدى شاطت ليا منها 20 درهم، donc ال total هو 110 دراهم اللي ولا عندي دابا في l'enveloppe ديال rollover. وغندوز دابا باش نسجلها في la liste ديال مارس. Donc في ال week-end الرابع في transport خسرتها كاملة 60 درهم، donc ما شاط ليا والو في ال transport. Les courses 0 0 0، donc ما خسرت والو حيت déjà رمضان، donc ما كنديش معايا الماكلة للخدمة. وهدى خسرت فيها 30 درهم وبقات ليا 20 درهم. Donc بالنسبة لل rollover في ال week-end الرابع، ال budget ديال السيمانة كان هو 60 زائد 0 زائد 50 اللي هو 110 دراهم، بحالو بحال السيمانة اللي قبل. شحال خسرت؟ خسرت 60 درهم ديال ال transport، ما خسرت والو في les courses، وخسرت 30 درهم في هدى، donc ال total خسرت 90 درهم، و bien sûr راه شاطت ليا 20 درهم. ودابا غادي ناخذ مصروف السيمانة الخامسة والاخيرة ديال مارس. Donc كناخذ 50 درهم في ال transport، zéro في les courses، و 50 درهم من l'enveloppe ديال هدى، donc ال total 50 50 هي 100 درهم، وغيكون هو اخر حاجة بقاو عندي في les enveloppes، puisque الاخر ديال الشهر donc غادي يخواو ما يبقى فيهم والو. غناخذ 50 اللي بقات في voiture، les courses راه déjà خاوي، وغناخد 50 اللي بقات في هدى. Donc المصروف ديال السيمانة الخامسة ديال مارس والاخيرة غيكون هو 100 درهم، غادي نديرها في بزطامي نصرف بها هاد السيمانة ان شاء الله، ونشوفوا شحال غادي يشيط ليا في الاخر ديال السيمانة. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انكم تكونوا متبعين معايا، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.